قالوا ناس زمان: الزين للنساء ونسى الخيرة الرجال، والرجال للمحنة والمحنة اللي يقدر عليها. ما تخالط ما تقول أنا غلط، ما تعاشر النحل ما تشتكي من لسعاتو. احكي سرك للغريب حتى إذا ما حافظش عليه ينشرو بعيد على دوارك، ولا تحكي سرك للقريب كي ينشرو يجيب لك العيب الباب دارك. السلام عليكم حبيباتي، مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كاملة مهنيين وبخير وعلى خير، وتسناو الدوحة وقتاش تجي تطلع عليكم. المهم حبيبات قلبي، شوفوا هذا المثل شحال شباب وفيه عبره. كاين كلام صدقوني ربي، كاين كلام يحفر ويتحفر في القلب. على بالكم بالليك زلات اللسان، وشكون اللي ما يزلش لسانه، وشكون هذا اللي ما غلطش وكلا كلام كلا وهضر كلام وهذاك الكلام دار عليه. على بالكم بالليك رباونا بكلمة الفم المزموم ما تدخلوا دبانة، ولسانك حصانك إذا صنتو صانك. كلام كي نسمعوه يعجبنا، ودائما كي نسمعوه نتفكروا غلطات وكلام قلناه ولا علينا ودار علينا. صدقوني الحل 90% من المشاكل الاجتماعية والزوجية والعائلية هي زلة اللسان، والحل ديالها انه الواحد يحكم فمه، يحكم فمه قد ما قدر. ولا قدرتي تحكمي الحاجة اللي يسموها فم ولسان، معناتها راكي حليتي باب باش تعيشي معيشة سعيدة، حياة هانية، تعيشي وانتي فرحانة وقيمتك عالية ما بين الناس. وكل وحدة فيكم تخمم في هذا الكلام وتراجع نفسها وتشوف شحال من مشكل وقعت فيه غير من زلات اللسان وغلطة اللسان والكلام اللي كان يعني ماشي في مكانه، وكلام كان ماشي ملزوم وقالته وعشات في مشاكل نغصت عليها معيشتها.